عليكم. اليوم غادي نشوفوا لا بروميير اكزامبل في لي لوا دو كيرشوف. دونك هاد الاكزامبل غنستخدموا واحد لا سيركوي سامبل، نحاولوا اننا نكالكوليو لو كورون اي ونبينوا ان لا سوم دي طونسيون دون ان ماي فيرمي est égal à 0. يعني بحال غادي نبينوا ان لا لوا دو كيرشوف راه صحيح ويعني ابليكيها، يعني اي سيركوي يمكن تابليكي ليها لي لوا دو كيرشوف. دونك عندنا لا سيركوي هادي لو كيستيون قال لك كالكولي لو كورون اي. Donc, باش نكالكولي لو كورون اي c'est une circuit qui est très très simple. Il suffit اننا نجمع هاد لي دو ريزيستونس. عطيني 10 اوم وغنطبق لا لوا دوم. دونك لا لوا دوم تيقول لي ان لو كورون، دونك لو كورون او بورون ديال ولا لو كورون ديال السيركوي ولا لو كورون او بورون ديال هاد ريزيستونس ار équivalent est égal le tension au bord dialo, le tension au bord dialo sur la résistance dialo. Donc le courant de la circuit est égal à la tension au bord de la résistance R équivalent sur la résistance R équivalent, c'est-à-dire est égal à 40 volts. Donc la tension au bord de la résistance qui fait la tension au bord du générateur sur R équivalent اللي هي 2 اوم زائد 8 اوم اللي كتساوي 10. Donc le tension le courant ديال السيركوي est égal à 4 ampères. Donc دابا غنحاولوا اننا نبينوا ان la somme des tensions ديال هاد la somme des tensions dans un maille fermé, c'est-à-dire dans cette maille est égal à 0. دونك كيما قلنا في الفيديو اللي فات، باش نابليكي لا لوا دي مايل خصني اول حاجه نحدد ليسونس دي طونسيون. دونك كيف بالنسبه للاصطلاح يعني مولد كيكون عندنا لو ديال لو طونسيون عندنا نفس لو سونس ديال لو كورون. بالنسبه للاصطلاح مستقبل كيكون عندنا لو سونس ديال لو طونسيون عنده واحد لو سونس اوبوزي كو لو كورون. ابري كنختار اون سونس بوزيتيف ديال لا مايل. دونك وكنبدا دونك ندير دونك عندنا لو طونسيون او عنده لو ميم سونس كو لو سونس بوزيتيف ديال لا مايل. دونك او ناقص يو ار 1 c'est parce que le sens ديال يو ار 1 عنده une sens opposé que le sens positif ديال لا مايل ناقص يو ار 2. دونك او عندنا هي 40 فولت ناقص دونك كيف كنعرفوا ان يو ار 1 est égal I fois R1. دونك ناقص I هي 4 أمبير و R1 كتساوي 2 أوم ناقص I فوا R2 اللي هي 4 مضروبة في 8. دونك كتعطينا 40 ناقص 8 ناقص 32 اللي كتساوي 0. دونك كيف كتلاحظوا ان لا سوم دي طونسيون دون ان ماي فيرمي كيساوي 0. دونك لا لوا دو كيرشوف راه توجور ابليكي. هادي جوست باش نبين لكم ان لا لوا دو كيرشوف راه صحيح. اما هي فوقاش كنحتاجو لا لوا دو كيرشوف؟ كنحتاجو فاش تكون عندنا واحد لا سيركوي بلي كومبليكي، سيركوي فيها بزاف ديال لي برونش بزاف ديال لي مايل بزاف ديال لي نو. دونك في هاد لوكال اللي كنحتاجو لي لوا دو كيرشوف باش نكالكوليو لي شوز كي مونك. وشكرا.